Question étudiant مع l'Université Centrale. L'Université Centrale، نصنع الفارق. اهلا بيك في الجامعة نتاعك. مرحبا مرحبا. انا هيفا جمعه، طالبه متخرجة حديثا من كليه الحقوق والعلوم السياسية الجامعة المركزيه. زميل يعني قال. ان شاء الله. جميل، ان شاء الله هاي. donc كنت نسمع في ال débat وكل تعمدت وتطرقت المجالات متعدده، تبقى في الشان الثقافي ما سمعتش حكيتوا على حتى نقطه. ميرسي. باهي برشا. donc قلت خليني نطرح سؤال باش نفهم في برنامجكم الرئاسي tout de suite والسياسي شنو محضرين في المجال الثقافي. tout de suite. بالتالي سؤالي، مفهوم الثقافة يعتمد بالأساس على حرية التفكير وحرية التعبير. donc ما هو المشروع الثقافي المنتظر؟ وهل من قيود في الممارسات الثقافية المستقبلية من خلال برنامجكم السياسي؟ شنو حضرتونا نحن كشباب في المجال الثقافي؟ ميرسي، نشكرك برشا على السؤال، وانا نحب بالحق نحب يكون صراع افكار الحملة هذه وش نجم تضيف للتوانسه. شوف، في الباب الثقافي عندنا constat في ائتلاف الكرامة انه للاسف مثلا السينما التونسية مازالت ما خرجتش من حمام النساء. علاش؟ لانها فقيره، لانه ما يفكروش، لانه غادي وين تجيك الفلوس نتاع الاتحاد الاوروبي ونتاع l'Institut français. سامحني سي مخلوف، خرجت، خاطر انا نتبع في، خرجت عندها مده من الحمام. خرجت؟ أي. جميل جدا. الثقافة اللي يحب يكرسها ائتلاف الكرامة ان نشوفوا افلام على حنبعل وعلى ابن خلدون وعلى عقبه. سامحني سامحني سامحني، هذا في هيفا، سامحني، تصحيح. شوف، تصحيح. انا نقول كي نقول راهو خرجت من الحمام معناها ما خرجتش من المواضيع المبتذله، معناها لليوم انا امنيتي تصير ملحمة سينمائية على حنبعل. انت تعتبر الحمام موضوع مبتذل؟ هذه جدا، مش اولوياتنا، مش مشكلتنا. اللي عنده العقد هذيا هو حر يعمل افلامه على روحه، كما كانت تحكي، هو حر على روحه. لكن الثقافة اللي يدعو لها ائتلاف الكرامة ان نوثقوا تاريخنا، ان نعرفوا شنو صار في 78 باش بورقيبة قتل اكثر من 500 تونسي في الشارع. نحبوا نعرفوا شنو اللي صار في مع لازهر الشرايطي. هذيك افلام وثائقيه. لا لا لا، انا ريت في البرنامج نتاعكم انكم باش تقوموا بانتاج بعض الامور الثقافيه، معناها افلام وكل. اي صح، انا جايكم بالله، خلينا نكمل الفكرة في المجال الثقافي. نحبوا المثقف يقوم دور، نحبوا المثقف يجي يضوي فترة من التاريخ على التوانسه، يجي ظاهره اجتماعية اللي هي ضاربه اليوم، المخدرات وانتشارها وتاثير التنقيح الجديد نتاع قانون المخدرات، كيفاش سهل الاستهلاك، سهلوا على المخدرات الخفيفه، صباح الكوكا والهيروين في كل حومه، الانتاج نتاعو الزومبي والاكستازي، صباح واحد الشاب يعتدي على اخته وعلى امه وعلى كذا. يلزم اليوم المثقف دوره ينور الناس بهذا، يزينا من المواضيع المبتذله الاخرى. اثنين، في الباب الثقافي ثم مهنة مش منظمة في تونس مزيانه برشا، اللي مهنة فنانين الشوارع. في العالم منظمه، تلقاه بال patente نتاعو ويخلص الاداءات وبالرخصه ويقف في الشارع، اللي يعمل موسيقى واللي يرسم واللي يعمل clown واللي يعمل ما يشاء. هذه الحريه. المهنة ذي تزين الشارع، تزين الحياه. احنا في تونس يلقاوه يضرب على بندير ولا يعمل في الموسيقى ممكن يوقفوه. donc يلزمنا ننظموا المهنة ذي. ثلاثه، احنا نحبوا يكون للسجن نفسه دور تثقيفي. احنا طارحين في برنامجنا في اصلاح السجون بتاع تونس اللي هي مفارخ للاجرام وللارهاب، انها تولي انه نلغيو نظام العفو الحالي. مش معناه نستناو في العفو يجينا، مش جايك العفو، العفو تاخذه انت. العفو وقت اللي تاخذ دبلوم تاع قرايه ينقص لك كذا حبس، كي تاخذ دبلوم في الموسيقى ينقص لك كذا حبس، تاخذ تعمل record نتاع رفع اثقال وانت في السجن ينقص لك كذا حبس، تحفظ قران ينقص لك كذا حبس. هذه نقطة صناعة الابطال. لا، هذه نحكي على اصلاح السجون. اصلاح السجون. ففي الثقافه نحب تولي السجن يولي مؤسسة ثقافية فيها الورشات الرسم وورشات الخط العربي. احنا في الثقافة عندنا مادة مهجورة نحبوها تكون في التعليم الاساسي الكل، اللي هي مادة الخط العربي. عندنا لغة جميلة برشا، واللي يتعلم الخط العربي يتعلم الشعر ويتعلم الادب ويتعلم الحكمة ويتعلم القران ويتعلم برشا حاجات، يخرج فنان في ذهنه. كي تعلموا 9 سنين عنده مادة اساسية اسمها الخط العربي، حتى كي يخرج من القراية يخرج فنان يرسم كيما نجاة المهداوي على الطائرات وعلى حيوط وعلى السيارات. نحبوا نخرجوا جيل نتاع فنانين. انا نحب في النظام التعليمي نتاعنا انه ما يقراش الولد الصغير ال4 و6 نتاع العشيه، ما عندها حتى معنى ذي، ما عادش في العالم تجاوزوها. تقريني من 8 نتاع الصباح لل6 ما نفهم حتى شيء. يلزم القراية توفى هذه ساعتين max، ومن بعد يمشي يعمل نشاط ثقافي اجباري. يلزم التونسي يتعلم موسيقى، يلزم يتعلم يرسم، يلزم يعمل الرياضه. هذه الافكار اللي احنا نحبوا نطرحوها على التوانسة باش نرتقيوا بالنقاش كما قلت لك. شنو نظريتك للفن؟ شنو معناها فن مبتذل مثلا؟ لانه تعرف c'est relatif، معناها كل شخص كلامك صحيح. شوف، احنا قرينا وبعض الفلاسفة خاضوا في نقاش جميل جدا. النقاش هذا ايش يقول؟ في تعريفه للفن، هل الفن هو تصوير لشيء جميل ام الفن هو تصوير جميل لشيء ما؟ هذا النقاش كان بين الفلاسفة، نقاش جميل جدا. هل الفن هو تصوير لشيء جميل، نشوفوا بلاصة حلوة ونصوروه، والا تصوير جميل لشيء ما، ناخذوا حاجة، موضوع معين، ونصوروه بشكل جميل. وخاضوا فيها الفن. في كل الحالات الفن مقترن بالجمال، بمعنى انه اليوم كي نلقاو غنايه يعني دخلت للبار نلقاها تسكر، ما ينجمش يكون فن هذا. الفن هو كلام جميل، الغناء مثلا بلحن جميل وصوت جميل. اذا الكلام فاحش ما ينجمش يتسمى فن في اعتقادنا في ائتلاف الكرامه. اذا ما ثماش قصيدة جميلة ولحنها لحن جميل، ما بالنسبة لنا احنا مفهوم الفن يلزم مراجعته. في هذا نرجع للسؤال نتاع اختي، انه قلت لي هل ثم حدود؟ شوف، ما ثماش حاجة ما فيهاش حدود، بمعنى قيود، حدود. يعني الحدود يعني شوف، قيود اني نعطيك حريتك، أي ما نحدكش، نعطيك حريتك، أي لكن نخليك تتصرف فيها كما انا نحب. طبعا اللي هي شوف الرقابة، يعني انت سيادتك غدوه مثلا كرئيس للجمهورية التونسية وانا كشابه تحتك، vu اللي فما سلطة وفما هرم وفما hiérarchie تبعها وفما قانون ينظم تصرفاتي وينظم معناتها محركاتي الاجتماعية الكل بما فيها الثقافية اللي هي مهمة، لانه احنا الشباب في تونس عندنا راهو شباب تبارك الله مثقف، وتبارك الله معناتها الفن يراه معناتها واضح. واضح. احنا شوف، احنا مراهنين ونختموا في الموضوع هذايا خاطر عندنا الاقتصاد. احنا في هذا مراهنين على الشباب قبل الاجيال الاخرى، مع احترامنا للناس الكل. اما نحب نقول لك حاجة، راهو ايش معناها قيود؟ القيود هو الحاجة بعديه مش ما قبليه. الفن بصفة عامة راهو ما تحكمه كان الحرية، لكن ما تنجمش توا مثلا تعمل لي فيلم فيه القدس عاصمة اسرائيل، التوانسة ما يقبلوهاش، وانه الفلسطينيين معتدين ويلزم يخرجوا من فلسطين. هذا راهو تدي على مقدساتنا، نعتبروا القدس حاجة مقدسة. احنا ما تنجمش تعمل لي فيلم كلهم عرايه وتقول لي عدي بعد اخبار 8، ما تنجمش. donc ثم قيود بطبيعتها، راهو الفنان اللي ما يحترمش الناس، شكرا ليك، الناس ما تتفرجش فيه، بالعكس تستهجنه. donc الفن مقترن بالجمال، والجمال راهو جمال القيم وجمال المعاني قبل جمال الاشخاص. شكرا ليك هيفا جمعه، étudiante l'université centrale، يعطيك الصحة. Question étudiant مع l'Université centrale. L'Université centrale نصنع الفارق.